السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد في قناتكم اكزرسيس ماتكو. في الحصه دي ان شاء الله غادي نشوفوا التمرين رقم 11 بالنسبه للديفلوبمون ليميتي، بالنسبه للتي دي اللي كاينه في صندوق الوصف. هاد التمرين هذا يعني من بعد ما شفنا الديفلوبمون ليميتي ولا شفنا الكالكول ديال الليميت اون اوتيليزون لو ديفلوبمون ليميتي او فوازيناج زيرو. دابا غنشوفوا او فوازيناج اكس زيرو ديفيرون دو زيرو، يعني او فوازيناج واحد العدد. مثلا هنا عندنا جوج ديال لي ليميت. الليميت الاولى درت هي جوج باش ما نطولوش، حيت حنا عرفنا كيفاش كنحسبوا الليميت في زيرو. صافي الليميت في شي بلاصه من غير زيرو غتطبق عليها القاعده ديال الليميت زيرو، غير غدير الشونجمون دو فاريابل. والشونجمون دو فاريابل راه درناه في الكالكول ديال ديفلوبمون ليميتي او فوازيناج واحد العدد كنرجعوه لزيرو حتى هو. صافي اي فهمني دابا الهضره واخا مخربقه شويه. فهمني اللي ماشي معايا يعني فيديو راه شفنا كيفاش كنديروا ديفلوبمون ليميتي او فوازيناج واحد العدد. اذا الليميت الاولى عطانا الليميت quand x tend vers p sur 2 ديال اش؟ ديال سينوس x à la puissance tangent au carré de x. هنا عندنا الليميت tend vers p sur 2، يعني هنايا شنو كنوضعو؟ اون بوز واحد العدد t اللي اش كيساوي ليا هو x ناقص شنو؟ هاد p sur 2. علاش؟ باش من اكس غتمشي لبي سور 2 فين غيمشي تي غيمشي لزيرو، حيت بي سور 2 موان بي سور 2 زيرو. يعني بالنسبه ليا هنا الا بغيت نجبد اكس شنو غتكون اكس؟ بي سور 2 غتجي من الطرف الثاني، يعني بالنسبه لاكس غتكون هي تي زائد بي سور 2. مزيان. اذا بالنسبه ليا هنا غادي نرجع هنا واش بي سور 2 ولا موان بي سور 2؟ هنا راه بي سور 2. مزيان. اذا بالنسبه ليا هنا غادي نجي خصني نتاكد واش بي سور 2 ولا موان بي سور 2. مزيان. هنا راه بي سور 2، يعني بالنسبه ليا هنا ملي كيمشي اكس لزيرو ولا ملي كيمشي اكس لاش لبي سور 2 فالتي فين كيمشي؟ تي راه كيمشي ديال اش هنا بي على جوج ناقص بي على جوج زيرو. مزيان. اذا هنا الشونجمون دو فاريابل لا سميت هاد الليميت هادي سميتها بواحد ال الليميت سميتها بال، فال شحال كتساوي ليا هي الليميت كون تي طون فيغ شنو؟ ا زيرو، حيت ملي كتمشي اكس لبي سور 2 تي فين مشات لزيرو. ديال اش؟ ديال السينوس. باش نعوض اكس غتعوضها بالتي زائد بي على جوج، وهنا عامل اش طونجون او كاري ولا اس طونجون او كاري ديال اش باش نعوض اكس بالتي زائد بي على جوج. اذا اللي عليا دابا انني نحسب السينوس ديال تي زائد بي على جوج والطونجون ديال تي زائد بي على جوج نجي نعوضهم. بالنسبه للسين، السين ديال تي زائد بي على جوج اش كيساوي ليا؟ هو السين ديال تي في الكوس بي على جوج، وهنا زائد شنو؟ سين بي على جوج في الكوس ديال تي. لاحظ معايا بلي الكوس ديال بي على جوج شحال؟ زيرو، والسين بي على جوج شحال هي؟ واحد. اذا هذه كامله مشات لزيرو. هنا واحد في الكوس راه هي الكوس. اذا شنو لقينا؟ بلي السين ديال تي بلس بي سور 2 شنو هي؟ راه هي الكوس ديال تي. غادي نكتبها عندي هنا الفوق، حيت المساحه كتلعب دور الديفلوبمون ليميت راه خصو مساحه كبيره. اذا السين ديال تي بلس بي سور 2 راه هي الكوس ديال تي. علاش كتبت هذه هنا؟ نعاود نحسب الكوس باش ندير سين دو تي بلس بي سور 2 على الكوس دو تي بلس بي سور 2 باش نلقى الطونجون ديال تي بلس بي سور 2. اذا بالنسبه ليا هنا غنجي نحسب دابا الكوس ديال تي بلس بي سور 2. كوسينوس دو تي بلس بي سور 2 اش كتساوي لي؟ هي الكوس دو تي فوا الكوس دو بي سور 2 موان اش موان سين دو تي في سين دو بي سور 2، حيت هنا اللي كانت بلوس هنا غتكون موان سين دو تي في سين دو بي سور 2. كنعرفو بلي الكوس دو تي دو بي سور 2 هي زيرو، يعني هادي كامله مشات لزيرو، وهنا سين دو بي راه هي واحد، واحد في موان سينوس هي موان سينوس، يعني الكوسينوس دو تي بلس بي سور 2 راه هي موان سين دو تي. اذا هنا بالنسبه للكوسينوس دو تي بلس بي سور 2 راه هي موان سين دو تي. صافي مزيان. اذا بالنسبه ليا هنا الا بغيت دابا الطونجون راه هو
الكوسينيس ولا راه هو السينيس على كوسينيس، يعني دابا بغيت طونجون تي بلس بي سور دو، طونجون دو تي بلس بي سور دو إيكال à sinus de t plus p sur 2 sur le cosinus de t plus p sur 2. هادشي اش كيساوي؟ شنو هي السينوس دو تي بلس بي سور 2؟ السينوس دو تي بلس بي سور 2 هي الكوسينوس دو تي سيغ شنو هي الكوسينوس دو تي بلس بي سور 2؟ راه هي موان سينوس تي، الموان ممكن طلع هنا السين دو تي. لاحظ معايا بلي الكوس على السين راه هي نفسها واحد على السين على الكوس، والسين على الكوس هي الطونجون، يعني هنا ناقص واحد على طونجون دو تي. يعني بالنسبه ليا هنا شنو؟ بالنسبه ليا هنا راه طونجون ديال تي بلس بي سور 2، طونجون دو تي بلس بي سور 2 اش كيساوي؟ راه هو ناقص واحد على طونجون دو تي. مزيان، راه هو ناقص واحد على طونجون دو تي. اذا دابا راه جبت داك الاشياء اللي خصني نعوض بها هنا، فارجع ل ال اللي هي النهايه اللي كنقلب عليها، ف ال اللي هي ليميت كون تي طون فيغ زيرو كغادي تولي ليا سينوس ديال تي بلس بي سور 2، سينوس تي بلس بي سور 2 راه هي الكوسينوس دو تي، وهنا أس اش أس طونجون ديال تي بلس بي سور 2. شنو هي طونجون تي بلس بي سور 2؟ هي موان ان سور طونجون دو تي، وهنا او كاري. الا رفعتي هادي او كاري فهنا الموان راه تمشي تولي هي واحد على طونجون او كاري، يعني هنا أس واحد على طونجون او كاري ديال تي. اذا هذه هي الليميت ال. غادي نرجع دابا نكتب هاد الليميت في الاول وغادي نمشي نخدم. اذا هنا نمسح هادشي باش تبقى لي المساحه، غادي نكتب هادشي اللي توصلت ليه من خلال شونجمون دو فاريابل. يعني هادي راه هي نفسها ليميت كون تي طون فيغ زيرو ديال اش؟ درت شونجمون دو فاريابل ديال الكوسينوس دو تي، هنا أس اش أس واحد على طونجون او كاري ديال تي. مزيان، لاحظ معايا هنا باللي الليميت في زيرو كنعرف نحسبو. غادي نجي نهتم بهاد الداله، عندي لا ديفلوبمون في الليميت في زيرو، غنبدا بها بعدا راه كاينه الاس تما، يعني نخدم ليكسبو الالين. فهنا هذيك الداله هادي الا سميتها هادي، الا سميتها باف دو اكس، الداله ديالي اف دو اكس شنو اللي كتساوي؟ غندخل اكسبو الالين، غتولي هي الاكسبو الالين كوس دو تي اس واحد على طونجون دو تي، راه هي واحد على طونجون دو تي او كاري، ياك؟ هنا فاش في الالين ديال داك الكوس دو تي. مزيان، اذا هذه هي الفونكسيون اف. شنو غنمشي ندير لها؟ ديفلوبمون ليميتي او فوازيناج زيرو. هنا خصني نختار لوط حيت هنا راه تي كتمشي لزيرو، اذا هنا تي راه زيرو كيمشي لزيرو، يعني او فوازيناج زيرو. خصني نختار لوط ال هنا مقسومه على الطونجون او كاري. هنا لوغدغ اللي درتيه هو هذاك، مثلا حنا نخدمو بلوغدغ 2 حيت غيفكنا اما جوج ولا ثلاثه. صافي، غنخدمو بجوج، جوج للفوق وجوج لتحت. اذا ان غنختارها جوج. الان ديال كوسينوس دو تي خصني بعدا ندير ديفلوبمون ليميتي دو كوسينوس دو تي او فوازيناج زيرو الوغ ان كتساوي ليا جوج. الكوسينوس دو تي شنو هو الديفلوبمون ليميتي ديالها؟ هي واحد ناقص اكس او كاري على جوج عامل اللي هي جوج، وهنا بلوس بتيتو ديال اش؟ ديال اكس او كاري. دابا الا بغيت الديفلوبمون ليميتي ديال الان دو كوسينوس دو تي شنو كيساوي ليا؟ راه هو الان ديالها شنو هو الكوسينوس دو تي؟ راه هو واحد ناقص اكس او كاري على جوج، وهنا بلوس بتيتو ديال اش؟ ديال اكس او كاري. غندير الديفلوبمون ليميتي ديال هادي، كنعرف بلي الديفلوبمون ليميتي ديال ان واحد زائد او شنو هي؟ راه هي او ناقص او كاري على جوج بلوس بتيتو ديال اش؟ ديال او. هنا راه عندي او هي ناقص اكس او كاري على جوج، يعني هنا الا طبقتها راه تكون هي ناقص اكس او كاري على جوج، ياك؟ ناقص وعرفها هادي او كاري. لاحظ معايا ناقص اكس او كاري على جوج او كاري شنو هي؟ هي اكس اس 4 على 4. اكس اس 4 على 4، اكس اس 4 راه فاتت اكس او كاري، يعني هذيك راه كتمشي كتدخل في بتيتو ديال اش؟ ديال اكس او كاري. اذا هذه هي الالين ديال الكوسينوس دو تي، ديفلوبمون ليميتي في الالين كوسينوس دو تي. دابا اجي نشوفو شنو؟ نشوفو الديفلوبمون ليميتي ديال اش؟ ديال طونجون. هنا فين الفونكسيون اف؟ هاي ديال هاد طونجون او كاري. صافي، نشوف بعدا الديفلوبمون ليميتي ديال الطونجون. حنا فاين درناه؟ او فوازيناج زيرو الوغ ان كتساوي جوج راه هو اكس، او فوازيناج زيرو الوغ ان كتساوي 3 راه هو اكس. وقيلا اكس يمكن اكس زائد اكس اس 3 على 3. المهم فاين درنا ديال الطونجون ما نعاودوش. المهم راه او فوازيناج زيرو الوغ ان كتساوي جوج راه هو اكس. اذا هنا الطونجون ديال تي
هنا علاش كندير اكس؟ علاش كندير اكس؟ تما راه فهمتي ملي كتولف على شي حاجه حنا خدامين بالتي، يعني هنا تي او كاري تي او كاري تي او كاري داخل شي اكس تي او كاري تي او كاري. هنا كوس طونج دو تي، شنو هو طونجون دو تي فوازيناج زيرو على الوضع ان كتساوي جوج، راه هو تي بلس بتيتو ديالاش ديال تي رفع او كاري، يعني طونجون او كاري ديال تي شنو هو؟ راه هو تي او كاري بلس بتيتو ديال تي. مزيان. اذا دابا غادي نرجع ندير الديفلوبمون ليميتي لهاد الالين كوس دو تي على الطونجون او كاري دو تي. مزيان. اجي نديروها، نديروها مثلا فشي بلاصه هنا، ولا نعوضو تما صافي، ولا نعوضو هنا. اجي نعوضو هنايا، يعني الديفلوبمون ليميتد اف دو اكس حيت المساحه ما كايناش، راه هي ليكسبو ديالاش ديفلوبمون ليميتد الين كوس دو تي. شنو هو الين كوس دو تي؟ ديفلوبمون ليميتد ديالها هي ناقص تي او كاري على جوج، ناقص تي او كاري على جوج بلس بتيتو ديالاش ديال تي او كاري. هنا راه فوازيناج زيرو على لودر ان كتساوي ليا جوج، حيت هنا راه الديفلوبمون ليميتي ديال الطونجون في واحد ولا في جوج راه هو تي، حيت الطونجون فردي يعني اللي مور تي غيكون تي اس 3. وهنا لتحت شنو الديفلوبمون ليميتي ديال طونجون او كاري؟ راه هو تي او كاري، وهنا بلس بتيتو ديالاش ديال تي او كاري. مزيان. اجي دابا شنو نقسمو الفوق والتحت على تي او كاري. فشنو غتولي لي اف دو اكس لا قسمتي الفوق والتحت على تي او كاري؟ اف دو اكس غتولي لي هي هادي قسمه على تي او كاري، شنو غتبقى؟ ناقص واحد على جوج الفوق بلس بتيتو تي او كاري قسمه على تي او كاري غتبقى بتيتو د واحد، والتحت تي او كاري على تي او كاري هي واحد، وبتيتو تي او كاري على تي او كاري هي بتيتو ديال واحد. غادي نحسبو دابا الليميت اف دو اكس في زيرو ولا اف دو تي في زيرو. هنا راه ماشي علاش كنكتب اكس وانا داير تي، ما فهمتش. واو ولفنا بهات اكس. اف دو تي شنو هي؟ راه هي هادي هاد الفونكسيون اللي هنا لداخل، يعني دابا هاد ال هادي هاد الليميت راه هي الليميت ديال هادي، يعني ال راه هي الليميت كون تي طون فيغ زيرو ديالاش ديال ناقص واحد على جوج زائد بتيتو ديال واحد على واحد زائد بتيتو ديال واحد. هاد بتيتو راه ماشي هي نفسها هادي، مثلا هادي سميها بتيتو واحد وهادي بتيتو جوج، راه ماشي نفسها صافي، حيت داكشي اللي بقى من طونجو هو ماشي نفسو اللي بقى من الالين كوسينوس دو تي. اذا هادي الليميت ديالها في زيرو راه هي زيرو، حتى هادي الليميت ديالها في زيرو راه هي زيرو. يعني هنا شنو ناقص واحد على جوج على واحد راه هي ناقص واحد على جوج. ولكن في هاد اللحظه انا شنو درت الديفلوبمون ليميتي غير لداكشي اللي داخل الاكسبو. لاحظ معايا، يعني هنا راه درت الديفلوبمون ليميتي عند داكشي اللي داخل الاكسبو، غير هادشي اللي داخل الاكسبو هو اللي درت ليه الديفلوبمون ليميتي ياك. هانشي دابا ليميت كون x طون فيغ بي سور دو ديالاش ديال سين دو x à la puissance tangent au carré de x اش كيساوي ليه؟ هو الليميت كون تي طون فيغ زيرو ديالاش ديال اكس بو ديال ناقص تي او كاري على جوج بلس بتيتو ديالاش ديال تي او كاري مقسومه على اش؟ على تي او كاري بلس بتيتو ديال تي او كاري. هنا لاحظ معايا باللي هادي في زيرو هي زيرو، هادي في زيرو هي زيرو، ناقص تي او كاري على جوج على تي او كاري شحال هي ناقص واحد على جوج. اذا هنا الاكس بود ناقص واحد على جوج الليميت ديالها هي اكس بود ناقص واحد على جوج، يعني الليميت كون اكس طون فيغ بي سور دو ديالاش ديال سينوس اكس على بويسونس طونجون او كاري دو اكس شحال هي الاكس بو ناقص واحد على جوج. انا حسبت الليميت صافي، قسم على تي او كاري فاش هي ناقص واحد على جوج. هذه هي الليميت ديالنا، رجعناها لزيرو وعاد كنحسبوا الليميت بحال اللي كنا كنحسبوا الليميت في زيرو من قبل. دابا بالنسبه للنهايه الثانيه، شنو هي الليميت كون x طون فيغ 2 ديالاش ديال لا راسين دو x بلس 2 موان 2 سور شنو سور 1 موان لا راسين دو 3x موان 5. مزيان. حتى هنا راه الليميت في زيرو، يعني عندي الشونجمون دو فاريابل. اون بوز واحد تي
واحد تي شنو هي اكس ناقص داك العدد اللي عندي هنا، يعني اكس ناقص جوج. يعني من هنا شنو هي اكس؟ راه هي تي زائد جوج. غنجي ندير التعويض. فعير هنا من كتكون اكس كتمشي لجوج فالتي في كتمشي جوج ناقص جوج هي زيرو. يعني الليميت هنا تولي الليميت كون تي طون فيغ زيرو ديالاش ديالت راسين دو شنو هو اكس؟ هو تي زائد جوج. يعني اكس تعوضو بتي زائد جوج، وهنا اصلا عندي زائد جوج ناقص جوج برا مقسوم على واحد ناقص الجذر ديالاش ديال 3 عامل اكس باش تعوضها بالتي زائد جوج، وهنا برا ناقص 5. مزيان. يعني هي الليميت كون تي طون فيغ زيرو ديالاش هنا جوج زائد جوج راه هي 4، يعني هنا الجذر ديال 4 زائد تي ناقص جوج مقسوم على اش؟ على واحد ناقص الجذر ديالاش 3 في تي هي 3 تي. ولاحظ معايا 3 في جوج شحال هي 3 في جوج؟ 3 في جوج راه هي 6. 6 ناقص 1 6. 3 في جوج 6 و 6 ناقص 5 شحال هي؟ هي 1. مزيان. هنا مازال عندي مشكل واحد، حيت انا كنعرف ندير الديفلوبمون ليميتيد جذر 1 زائد او. ياك هنا الفوق ما بيناش ليا 1 زائد اي، عندي 4 زائد تي، يعني خصني نعمل بداك 4 ضروري. يعني هنا الليميت كون تي طون فيغ زيرو ديالاش عمل بربعه هنا الفوق. جذر 4 هو جوج، ها جوج خرجات غيبقى لي الجذر ديالاش من عملتي هنا بربعه بقات واحد، والتي من عملتي بربعه تقسم على داك 4، وهنا برا ناقص جوج مقسوم على ياش؟ مقسوم على واحد ناقص الجذر ديالاش ديال 3 تي زائد جوج، ولا 3 تي زائد واحد. اصاحبي ما نديوش عليا راه معيان مريض والله الا مريض. 3 تي زائد واحد. يعني بالنسبه ليا هنا غادي نرجع للاول نمسح هادشي، غادي نرجع دابا غادي نحط النهايه اللي خصني نحسب. يعني نمشي ندير ديفلوبمون ليميتي، يعني ال هاد النهايه هادي هي الليميت كون تي طون فيغ زيرو ديالاش هنا جوج مع جوج ممكن تعمل بها، هي خرجت برا عامل نفتح. هنا من عملتي بجوج بقات الجذر ديالت واحد زائد تي على 4، وهنا ناقص واحد من عملتي بجوج. هنا لتحت عندي واحد ناقص الجذر ديالاش ديالت واحد زائد 3 تي. مزيان. ديالت واحد زائد 3 تي. اذا انا خصني ندير ديفلوبمون ليميتيد الجذر د واحد زائد تي على 4، وديفلوبمون ليميتيد الجذر د واحد زائد 3 تي. هنا راه باينه او فوازيناج زيرو، حيت هنا تي راه مشى لزيرو. خصني نختار عين لوردغ، مثلا نخدمو بلوردغ ان كتساوي لينا جوج. مزيان. يعني هنا تي راه هي زيرو، ولوردغ ان نختاروه جوج مثلا، ممكن تختاروا ثلاثه الا بغيتي. المهم ما تختاروش واحد، حيت واحد ممكن طيح في شي مشاكل. اللهم اختاروا جوج، على الاقل اختار جوج. دابا نمشي ندير ديفلوبمون ليميتي من داك جذر واحد زائد تي على 4. كنعرف بلي جذر واحد زائد اي شنو هي الديفلوبمون ليميتي ديالها؟ هي واحد زائد الاس. شنو هو الاس؟ الاس راه هو بحيث ان اي مشى لزيرو بولينوم. الاس شنو هو؟ الاس راه هو واحد على جوج، يعني زائد واحد على جوج اي. ياك. وبالنسبه لي هنا حيت درنا العلاقه زائد واحد على جوج اي وبالنسبه لهنا اللي درنا واحد على جوج ناقص واحد. شنو هي واحد على جوج ناقص واحد؟ هي ناقص واحد على جوج. ناقص واحد على جوج مضروبه في واحد على جوج راه هي ناقص واحد على 4 مضروبه في داك جوج اللي اصلا الديفلوبمون ليميت راه هي ناقص واحد على 8. مزيان. يعني هنا ناقص واحد على 8 اي او كاري. ترجع لداك الاولين، وهنا بلوس بتيتو ديالاش ديال اي او كاري. درت هذه عامه باش نطبقها على الامثله اللي عندي. يعني بالنسبه لي هنا الجذر ديالت واحد زائد تي على 4 شنو هي؟ هي واحد. هنا زائد واحد على جوج مضروبه في اي. شنو هي اي هنا؟ راه هي تي على 4 عباره على بولينوم والليميت ديالها في 0 0. يعني هنا تي على 4 ناقص واحد على 8 مضروبه فاش؟ في اي او كاري. يعني تي على 4 او كاري. تي على 4 او كاري هي تي او كاري، و4 او كاري راه هي 16 بلس بتيتو ديالاش ديال تي او كاري. اجي نشوفو دابا الحسابات. هنا واحد على جوج في واحد على 4 هي واحد على 8. اذا هنا زائد تي على 8. وبالنسبه لهنا 8 في 16 هنا ناقص تي او كاري. بالنسبه ل 8 غنضربها في 16. 8 في 16 القيمه ديالها شحال هي؟ 128. صافي على 128. وهنا بلس بتيتو ديالاش ديال تي او كاري. اجي دابا نشوفوا الجذر ديالاش
ديال 1 زائد 3 تي. طبق العلاقة، هي 1 زائد 1 على 2 مضروبة في إي. شنو هي إي؟ راه هي 3 تي بولينوم الليميت ديالها في 0 0. يمكن لك تطبق عليها القاعدة ناقص 1 على 8 مضروبة في إي أو كاري 3 تي أو كاري راه هي 9 تي أو كاري بلوس بتيطو ديال اش ديال تي أو كاري. مزيان. هنا راه ما عندك ما تحسب، راه هنايا 3 في 1 على 2 راه هي 3 على 2، يعني هنا 3 على 2 تي، وهنا ناقص 1 على 8 في 9 تي أو كاري هي ناقص 9 على 8 تي أو كاري، وهنا بلوس بتيطو ديال اش ديال تي أو كاري. مزيان. دابا اجي نرجعو نحسبو هاد النهاية هادي، غادي نعوضو بالديفلوبمون ليميتي تما. هنا راه عندي ناقص هذا زائد 1، يعني حنا هنا لاحظ معايا عندنا ناقص هادشي هذا، يعني غضرب هادي في ناقص، ضرب هادي في ناقص، هاهي ضربتها هنا في ناقص، حتى هنا ضرب كلشي في ناقص، هنا ناقص، حتى هنا تولي ناقص، هاد ناقص مع ناقص اللي ضربت فيها تولي زائد، وناقص بتيطو راه هي نفسها بتيطو. مزيان. هنا عندي 1 ناقص هادي، ها ناقص هادي، جيب 1 من هنا، ناقص 1 غيجي لهاد الطرف اش غيولي؟ غيولي 1، يعني هنا ناقص 1 مشى للطرف الثاني ولا هو 1. مزيان. بالنسبة لهنا الفوق عندي جذر 1 زائد تي على 4 ناقص 1، هاد 1 هذا يجي للطرف الثاني اش غيولي؟ غيولي ناقص 1. مزيان. إذا هنا جبدت البسط وهنا جبدت المقام، صافي جبدت البسط وجبدت المقام. شنو خصني ندير دابا؟ خصني ندير التعويضات ديالي. هنا الا لاحظتوا الخوت واحد البلان، الا لاحظتوا معايا واحد البلان، هنا راه كانت ممكن تخرجني غير وفوازيناج 1. مزيان. غير في واحد لي لحظه راه كتخرجني غير وفوازيناج 1، حيت هنا تي و 8 تي على 8 مقسوم على ناقص 3 على 2 تي كتخرجني دغيا. ولكن حتى دابا راه ممكن تخرجني، ولكن في التعويض هادي وقع ليا، هادشي اللي خصني نفهم. المهم غادي نعوضو بهم كما هاك. راه شوف كي درتي 2 كي درتي 3 غتخرج لك نفس الليميت، نفس النهايه. يعني بالنسبه ليا هنا غادي نجي نعوض بالديفلوبمون ليميتي، يعني هنايا هاد الليميت هادي هي اللي هي الليميت كون تي طون فيغ زيرو ديال اش ديال 2 مضروبه في اش. عوض البسط وعوض المقام. البسط راه هو هذا، يعني هو تي على 8 ياك ناقص تي او كاري مقسوم على اش على 128، وهنا بلوس بتيطو ديال اش ديال تي او كاري. بالنسبه للمقام هو 1 ناقص الجذر ديال 1 زائد 3 تي. شنو هي؟ هي ناقص هنا 3 على 2 تي زائد 9 على 8 تي او كاري، وهنا بلوس بتيطو ديال اش ديال تي او كاري. مزيان. اذا بالنسبه ليا هنا لاحظ معايا بلي هاد الليميت هادي هي الليميت كون تي طون فيغ زيرو ديال 2 مضروبه في اس. هنا مثلا باش يمكن لي نعمل بالتي، صافي عمل بالتي، يعني قسم كلشي على التي، قسم الفوق على التي والتحت على التي. يعني هنا لا قسمتي الفوق على التي، تي على 8 على التي راه تبقى هنا 1 على 8. هنا ناقص تي او كاري على 28 على التي، غتمشي واحد التي الفوق مع التي التحت تبقى الفوق، غتمشي يعني مع التي او كاري على التي تبقى غير التي الفوق على 128، وهنا بلوس بتيطو تي او كاري على تي هي بتيطو ديال تي مقسومه على اش؟ على ناقص 3 على 2 تي مقسومه على تي هي ناقص 3 على 2. وبالنسبه ل 9 على 8 تي او كاري على تي راه هي 9 على 8 تي، بتيطو ديال تي او كاري على تي راه هي بتيطو ديال تي. دابا حسب الليميت في زيرو، يعني هنا تي على 128 في زيرو راه هي زيرو، بتيطو ديال تي في زيرو راه هي زيرو، بتيطو ديال تي في زيرو هي زيرو، 9 على 8 تي زيرو راه هي زيرو. شنو بقات ليا؟ 2 مضروبه في اش. في البسط شنو بقى 1 على 8، وفي المقام شنو بقى ناقص 3 على 2. يعني القيمه ديال هاد النهايه هادي شحال هي؟ لاحظ معايا هنا غيوقع مقلوب، يعني هنا غتكون 2 مضروبه في اش. هاد اللي كاينه في المقام هنا غيطلع للبسط مضروبه في 2 مقسوم على اش. هاد المقام غيهبط لهنا المقام بعدا ناقص، ها هي خرجت ناقص اللي كاينه حدا ناقص 3. 8 غتهبط غتضرب في 3 ياك. هنا لاحظ معايا هاد 8 هادي مع 4 اللي كاينه الفوق، ها انت ناقص 4 مقسومه على 8 في 3،
لاحظ معايا بلي 4 مع 8 مشات تبقى لتحت غير جوج في 3 6، يعني هذه هي ناقص 1 على 6. يعني شنو هي الليميت كون اكس طونفيغ جوج ديال هاد الجذر ديال هاد الجذر اكس زائد جوج ناقص جوج على واحد ناقص الجذر ديال 3 اكس، هنا كانت 3 اكس ناقص 5 اش غتساوي لينا؟ هي ناقص 1 على 6. اون اوتيليزون شنو؟ اون اوتيليزون لا ديفلوبمون ليميتي. اذا هكا كنكونوا سالينا هاد الحصه، غادي نشوفكم في الحصه المقبله ان شاء الله مع الديفلوبمون ولا الكالكول ديال ليميت اون اوتيليزون لو ديفلوبمون ليميتي او فوازيناج دو بلس لانفيني.